مبعوث أممي لقضية الصحراء، يعني هل تجاوز ربما ديمستور اختصاصاته كمبعوث أممي انطلاقا من لغة الخطاب المستعمل في إحاطته؟ نعم، حين ينقل عن الطرف الأمريكي قوله وبالحرف هو يقول إيجاد حل نهائي جديد. الطرف الأمريكي لم يقل حل نهائي جديد، وأنا هنا للأمانة أمام المشاهدين وأمام حتى من ضللوا من الأخوة العرب والأفارقة أقول لهم أن الولايات المتحدة اليوم قالت وبالحرف وبالبنط العريض قالت أن الحكم الذاتي تحت السيادة المغربية هو الحل الأوحد، وبالتالي ديمستورا لم ينقله بأمانة. ثم بعد ذلك ديمستورا كما قلت لك خارج الهواء تحول إلى ناطق باسم مؤسسة للعلاقات العامة، حين يقول ويستدل في زيارته إلى تندوف ويقول عندما أخبرتني إحدى الفتيات بأنها ولدت في المخيمات ولم تعرف غيرها وقالت لي حين أموت لا أريد أن أدفن هنا، أريد أن أرى وطني. المغرب فتح باب العودة والوطن غفور رحيم. ديمستورا لم يقل هذا الكلام. ديمستورا ينقل لقطة، دعني أسميها باللقطة، لقطة إحساس ولقطة عاطفة ينقلها إلى العالم وإلى مجلس الأمن الذي يعلم جيدا. أعتقد أن ديمستورا تجاوز حقه.